السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم. معاكم مستر عبد الله إيهاب. أتمنى إنكم تكونوا بخير إن شاء الله. النهاردة يعني هنبدأ نتعلم مفردات، وهتكون المفردات بتاعة المرحلة الإعدادية، سنة أولى إعدادي بالذات يعني. وهنتعلم مع بعض مفردات الوحدة الأولى. فنخش على طول مع بعض مفردات الصف الأول الإعدادي مع مستر عبد الله إيهاب. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. نخش على طول على أول قايمة خالص. معانا هنا الكي فوكابولاري. الكي فوكابولاري بمعنى المفردات المفتاحية والرئيسية بمعنى أصح يعني. فأول حاجة عندنا adult، وده noun وadjective في نفس الوقت. noun يعني اسم، وadjective يعني صفة، واللي هو الشخص البالغ. في كلمة تانية اللي هي mature، جاية من maturity اللي هي البلوغ. طيب، الذكاء الاصطناعي بنقول عندنا AI. ال AI ده اللي هو ال Artificial Intelligence. يعني ال A اختصار ل Artificial، و Intelligence ال I اختصار ل Intelligence. طبعا كلمة اختصار في الانجليزي بيقولوا عليها abbreviation. أنا عدتها لكم ما بين قوسين كده عشان تعرفوا ان ده abbreviation بمعنى اختصار. غلاف بمعنى rapper، الحاجة اللي بتغلف الشيء. يعني لما نقول wrap around يعني بنغلف حواليها او بيلف حواليها، بمعنى انه بيغلفها يعني. ف chocolate bar wrapper بمعنى غلاف قطعة الشوكولاتة. معانا هنا community او community بمعنى مجتمع. المجتمع اللي احنا عايشين فيه، الكوميونيتي على الفيسبوك، الكوميونيتي بتاع مش عارف مين. اي مجتمعات كده، تجمعات، بنقول عليها كوميونيتي او مجتمع بالعربي يعني. بعد كده عندنا verb، فعل. الفي دي بتدل على verb اللي هو بمعنى اصح الفعل يعني، اللي مش عارف. والفعل اللي عندنا اللي هو يتخيل بمعنى imagine. imagine الماضي منها imagined. يا دوبك بنحط دي بعد كلمة imagine. انا حاططها لكم هنا واضحة قدامنا اهي. يبقى يتخيل imagine، تخيل imagined. بعد كده معانا كلمة قائد وزعيم، بنقول عليه leader بالانجليزي. في كلمات تانية بس دي اهم واحدة عندنا دلوقتي، leader. عضو member، عضو او فرد بنقول عليه فرد من جماعة، او عضو يعني من جماعة بنقول عليه member. قريبة من كلمة member كده بتاعت الجامعة دي. طيب، بس احنا ما بنكسرهاش قوي، بنقول member. يذكر عندنا اللي هي mention. طبعا ده verb، ونفتكر بقى الاختصارات دي لانها تبقى معانا على طول ان شاء الله. والماضي منها بنحط ed فبتبقى mentioned، اللي هي ذكر. معانا جار اللي هو neighbor، هنا قدامنا اهي neighbor. في بعض يعني بعض الكتب هتلاقوا مكتوب فيها في يو بعد الاو هنا، يعني في يو بعد الاو وقبل الار. دي الكتابة البريطانية. يعني الكتابة البريطانية ما بقتش معتمدة خلاص. يعني المنهج اللي احنا بندرسه في مصر دلوقتي بقى منهج امريكان مش بريتش، يعني مش بريطاني. ما بقناش نعتمد على المنهج البريطاني او التعليم البريطاني من ناحية الكتابة. احنا اعتمدنا الانجليزي الامريكان، للي ما يعرفش يعني المعلومة دي. واخيرا عندنا يلاحظ شيء، بنقول نوتس. نوتس، لا نوتس، والماضي منها نوتست. تمام، لان انا قلت النوتس ده حاجة تانية، دي كلمة تانية خالص. النطق ساعات بيخلي الكلمة تختلف من فعل لاسم. برضو كلمة بنفس الطريقة دي عندنا. لو قلت ريكورد، ده مش معناها انه بيسجل، دي معناها انه تسجيل صوتي. طب قلت ريكورد كده انا بقول بيسجل. هم نفس الحروف، ما اختلفناش في الحروف خالص، بس هي بس النطق بيغير المعنى، بيغير وظيفة الكلمة. تمام. عندنا مثال على كده بالعربي. لو قلت حوش وحوش هتكتبهم ح واو شين، ولكن حوش زي ما اقول كده حوشهم عن بعض، حوش. ولما اقول حوش المدرسة، فحوش حاجة
وحوش حاجة، ده اختلاف نطق مش اختلاف كتابة، لأنها نفس الحروف، هي نفس الفكرة بالإنجليزي برضو. بعد كده عندنا بقية الكي فوكابولري. عندنا شريك وزميل بنقول عليه partner. partner يعني التي دي بنحاول نخففها على قد ما نقدر. مركز إعادة التدوير بنقول عليها recycling center. البرمجيات بنقول عليها software. وغريب بنقول عليه او يعني هي صفة اصلا adjective اهي، الادجكتيف هي الصفة. strange يبقى غريب strange. موهوب talented، والموهبة talent بيدوبك بس بنشيل الاي دي في الاخر. تمام. متعب ومرهق مش متعب ومرهق، متعب ومرهق دي tired، انما متعب ومرهق بنقول عليها tiring. يبقى الحاجة لما بتكون بتأثر عليا بنحط لها اي ان جي. طب لو انا متأثر بحط اي دي. تمام. هتبقى واضحة شوية بأمثلة يعني قدام، لو قابلنا أمثلة ولا حاجة بقى أفكركم بالنقطة دي. بعد كده عندنا بطولة أو دورة مباريات، دي اسمها تورنمنت. دورة مثلا وفي بطولة بتحصل وكاس بيحصل والكلام ده كله بيقول عليها تورنمنت. وكان زمان الكلمة دي بتستخدم في بطولات العصور الوسطى، مبارزات بقى ما بين الفرسان والرمي بالنبال اللي هي القوس والسهم يعني والحاجات دي، فكان برضو اسمها تورنمنت، مبارزات بقى وكده. اجازة vacation. في برضو يعني holiday، برضو يعني ايه ككلمة تستخدم يعني بمعنى اجازة يعني او عطلة. بعد كده عندنا متطوع ويتطوع. متطوع volunteer ده الناون ده الاسم. طب يتطوع كفعل هياها. تمام. volunteer برضو، فعندنا هنا الاسم والفعل يعتبر نفس الحاجة. والماضي من يتطوع ليتطوع بنقول volunteered. بعد كده عندنا ورشة عمل workshop. ورشة عمل اللي هي ايه بقى workshop. ننتقل بعد كده الى المفردات اللي عليها الدور. دول برضو كتير شوية. الحروف الابجدية بنقول عليها الفابت. طبعا ما اظنش ان هي يعني صعبة عليكم. البي اتش ناخدها قاعدة كده، البي اتش بتتنطق اف. البي اتش بتتنطق اف. الفابت. اليفانت بي اتش برضو. تمام. فيلوسوفي بي اتش في الاول. مذهل ومدهش بنقول عليها amazing، وده طبعا adjective. منطقة area. منطقة area وبرضو يعني ممكن نستخدمها بمعنى مساحة على ما اذكر يعني. منشور في مدونة بلوج بوست. بلوج بوست او بلوج بوست. بلوج بوست منشور في مدونة. المدونة اللي هي بلوج، وبوست اللي هو ايه منشور. علبة صفيح كان. ده العلبة الصفيح اللي احنا بنستخدمها، بنقول انا هجيب كان زي بيبسي، هي جاية من الكلمة دي كان. العلبة الصفيح نفسها اسمها كان، والجمع كانز. احنا بقى بنقول ايه انا هجيب كنز، والجمع كنزات او كنزيات يعني. فما شاء الله علينا وعلى اللي عملناه في الانجليزي. يفحص ويراجع تشيك. تش زي طشة الزيت كده. تش ده نطق سي اتش مع بعض. وتشيك ده يفحص ويراجع، والماضي منها فحص وراجع اللي هي تشيك ده. ما ننطقش الاي يعني بشدة، يعتبر بنختصرها خالص تشيك ده. يعني كده عندنا حديقة مجتمعية community garden. community garden community اللي هو مجتمعي او مجتمعية، وجاردن اللي هي حديقة زي ما احنا عارفين. مدرب كوتش. الكوتش بتاعي في الجيم مثلا كمثال يعني، فاحنا بنقول ايه كوتش. ماي كوتش. وبيجي منها الفعل اللي هو coaching، بيدرب التدريب نفسه يعني. so I'm coaching him، انا بدربه كمثال يعني. او he's coaching me، بيدربني in the gym.
مثلا خصوصا بنقول especially، وما ننساش ان فيها اي في الاول، especially. تمام. في كلمة قريبة منها قوي اللي هي special، بالاس على طول، ما بتبدأش بالاي، اللي هي خاص ومميز وفريد يعني. متحمس بنقول عليها excited هنا اهي excited. ومنشور في مدونة. يعني عندنا برضو كلمتين ليها forum post او blog post. تمام كده، forum post او blog post. ومعانا هنا اخيرا تحت مش اخيرا، انا ما اظن في مفردات تانية، ينضم الى join وده the verb طبعا، والفعل الماضي هو joined، ده الماضي joined. تمام. يبقى بنحط لها ed في الاخر. ما ننساش برضو المعلومة البسيطة اللي انا حاططها على الجنب دي، هي نص ساعة حرفيا لمجموعة الكلمات دي. ده يعني بطيء في الحفظ مع التكرار والكتابة. دول كفاية ان انت تحفظ الكلمة نطقا وتربطها بالمعنى بتاعها بالعربي، وكمان عقلك بيمرن العضلة بتاعت ايدك انه يكتب الكلمة مباشرة كحروف من غير ما تقعد تفكر فيها كتير. يعني انت بتتعلم كده 3 حاجات في نفس الوقت، بتحفظها عربي، بتحفظها انجليزي، وفي نفس الوقت بتحفظها كتابة. دي اهم حاجة. يعني النظام اللي هو ان انت تنزل بسطر كده على عمود، يعني تكتب الكلمة على عمود وتقعد تكررها وتقول مثلا الحروف الأبجدية ألفابت، الحروف الأبجدية ألفابت، وانت بتكتب كده خلاص هي بتثبت في دماغك. طيب، معانا المجموعة الأخيرة اللي هي يركل آسف، يركل اللي هي كيك، والماضي كيكد. مجموعة محلية local group. local يعني محلي او محلية، يعني مقصود فيها في المجتمع بتاعنا، مش خارجية، مش برا البلد. تمام. اجتماع meeting او meeting. حلو كده. meeting ده more American than British، يعني امريكي اكتر من بريطاني. لأن في امريكا هنلاحظ ان تغير التي الى الدي كنطق خطأ، بس مش طبعا مش في كل الحالات. يعني حتة التي الى الدي دي مش في كل الحالات، يعني مش كل حرف تي هنشوفه هنحوله للدي، لا ده حالات كده. خطأ mistake، يعني هنا ما اقدرش احولها لدي mistake. لاعب player، ومشروع project. ينشر post، جاء من لو تفتكروا منشور post، فهي برضو الفعل يبقى post اهي post posted. تمام. يكرر ويعيد repeat، والماضي repeated. نلاحظ هنا بقى حتة بسيطة كده، نطق الاي دي بتنطق الاي لو الفعل منتهي بتي او دي، ما نقدرش نلغي الاي، ما تقدرش، لو حاولت مش هتعرف اصلا. تمام. فهنقول repeated، فالاي اتنطقت ed. posted. تمام. صوت sound، ده صوت الاشياء. صوت البشر، يعني الصوت بتاعي، الكلام بتاعنا بتكلم في عامل صوت، بنقول عليه voice. يبقى humans have voices but things have sounds. البشر عندهم اصوات، والاشياء عندها ايه؟ اصوات برضو، بس بالانجليزي بقى. يعني البشر عندهم voices، تمام، انما الاشياء عندها ايه؟ sounds. تمام كده. طيب، بعد كده عندنا ناد رياضي، سبورتس كلاب، وفريق تيم، وتكنولوجيا تكنولوجي. وبكده نكون وصلنا لختام الحلقة بتاعتنا. كنت مع مستر عبد الله إيهاب، مدرس اللغة الإنجليزية بالباجور، وخريج آداب إنجليزي. يعني ده تخصصي، أنا بتكلم في تخصصي وبشتغل بتخصصي الحمد لله. طبعا هنا الروابط قدامكم، رابط المدونة بتاعتي، البلوج بتاعتي، وصفحتي على الفيسبوك، وقناتي على اليوتيوب. 3 روابط دول مهمين جدا اللي عاوز يشوف فيديوهات اكتر. شكرا لكم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.